السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كنتمنى يا ربي يلقاكم la vidéo ديالي في اتم الصحة والعافية يا رب. بديتو معكم بالروينه والحداقه يا لاله. المهم البنات كما كتشوفوا معايا، جي اول حاجة غادي نبدا بها بعد ما فطرنا وجمعت المهم ديال الفطور، حطيتهم غير في الكوزينة ما غسلتهم ما والو. قلت نحيد عليا هاد الزرابي هادو نحكهم. ما حد دابا بانت واحد شوية ديال الشميشه مع هاد الايامات في كازا كانت عندنا الشتا، وديك الزربيه التحتانيه كنت من في رمضان وانا جامعه كنقول اليوم غدا اليوم غدا راجلي غيديها ليا، ولكن جات مع الايام ديال العواشر كان كلشي ساد وصافي. وقلت راه ما ندير نخوي هاد البيت هذا ديال بناتي ونحكهم فيه، والصراحة نفعني والله العظيم. خديت راحتي فيهم، حكيتهم على خاطري، حكيتهم مزيان وشبعتهم ما مزيان. المهم بالنسبة للزربيه ديال بناتي هذه راه كنخشيها انا في الماكينة، يعني كتصبن وكتشلل وكتنشف. مادام انني قلت غادي نصبن هاد الزربيه الكبيرة، اجي نصبنها زعما كاين هي نكب الماء ونكب داكشي اصلا راه غادي يهبط للزربيه الاخرى، فهمتوا؟ ونحكها مزيان يعني من دوك الطبيع اللي فيها. وما نعاودش لكم بناتي تا هما راه حكوا وغسلوا ودوشوا كاملين فات الماء هذا، راه عرفتي شعرهم وحالتهم هكا كيهزوا داك الماء ويديروه على راسهم. من بعد راه دوشت ليهم وغسلت ليهم. المهم دوزنا داك الصباح زوين، عاونوني الصراحة زادوا عليا الروينه. المهم البنات بعد ما غسلت ديك الاولى وخليتها هكا وغسلتها مزيان ونشفتها، ماشي نشفتها زعما شللتها مزيان، حطيتها هكا على جنب حتى نسالي هذه وندخلها الماكينة. المهم هذه حتى هي غادي نفركها البنات مع فيها داك الكري المايل الابيض كيشد هكا شوية الوسخ. ها نتوما كتشوفوا دوك الماء كي ولا كحل. المهم البنات حكيتها مزيان، فركتها، درت فيه واحد شوية ديال الصابون، كنحكم غير بداك الصابون ديال الاوني ديال الماعن، ودرت واحد شوية ديال جافيل وصاني كروا. المهم والمياهات هي اللي عليها العمدة. حكيتو مزيان البنات ودرت على دوك الجناب البيضين، فركته فركته فركته. لا بقيت كنتسنى راجلي اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا غادي يديها، راه ما اصلا جات مع العواشر كان كلشي ساد وصافي. وداك الصباح ما كان عندي ما يدير، قلت اجي نحيدهم ونفركهم. واخا كان شوية الحال مضبب ولكن نشفو. المهم خليتها حتى كنهبطها بالليل، كنطلعها في الصباح، خليتهم حتى شبعوا يعني نشفت مزيان وشبعوا شمش. هذيك ديال بناتي راه نشفت في نهارها، غير عاوتاني النهار الثاني طلعتها باش تزيد يعني تنشف مزيان وتشمش مزيان، لان دورتها دخلتها الماكينة عاود شللتها فيها ونشفتها، خرجت ناشفة. المهم كتشوفوا البنات الرغاوي والمياهات تبارك الله. المهم الحاجة اللي درناها بيدينا سبحان الله ما كيبرش لينا القلب. انايا راه حتى المنطه البنات كنت مؤخرا كنديهم للمصبانه، صراحة كنجيبهم فيهم واحد الريحة ما عرفتوش كينشفوهم غير في المصبانه ولا ما عرفت كيفاش كيجمعوا كاع الماناط اللي موسخ ولا اللي نقي كلشي كيجمعوه. صراحة ما تلاقيش شي مصبانه هنايا حدايا اللي لقيت فيها راحتي يعني في المانط، وخرجت لي المانط زوينين وريحتهم زوينة. شي 3 المرات وانا كنجيب المانط وحق الله الا كنعاود نشللهم، كندير فيهم الريحة وندير فيهم صاني كروا وندير فيهم ديك ديال الحوايج، الريحة ديال الحوايج باش على الاقل تكون لي ريحه فيهم زوينة. كيخرجوا كيجيو لي مزموتين فيهم واحد الريحة بحال الغموليه بحال صافي. من تما قررت البنات كنصبنهم كل مرة نحيد عليا وحده، نحيد عليا جوج، صافي. راه ما عنديش اصلا انا المانط بزاف يعني غير داكشي انا وراجلي وبناتي اللي كنستعملو صافي. وكينشفوا على خاطرهم وكنهبط وكنطويهم وكنجمعهم. شوفوا البنات المياهات والدنيا كيفاش دايرة. المهم البنات هنايا راه كرطت هاد الماء هذا، شي جمعته بديك الباله وشي جمعته دخلته بالكراطه للحمام حاشاكم. وهنايا خليتها كتسختر وغادي نعاود عاوتاني نسرحها ونعاود عاوتاني نشللها بالماء مزيان. المهم حتى ولا كيخرج ليا الماء ابيض، ما بقاش كيخرج ليا في ديك الكشكوشه ولا الوسخ ولا شي حاجة. صافي هذه البنات بعد ما شللتها وخليتها تسقطرت غادي نعاود عاوتاني ندخلها الماكينة كما كتشوفوا راه كتدخل بكل سهولة. انا راه كما قلت لكم في الاول غير دابا مع نصبن هذه قلت هي اجي نفركها مع فيها الطبايع يعني دايرين نحكم هكا بالشيته ونزيد عاوتاني نفركها مزيان وندير وندخلها هذيك الساعة نخليها في الماكينة غير تشلل، فهمتوا؟ صافي دابا هنايا غندير لها ال programme ديال التشلال وديال التعصار صافي، وغنخلي نخرجها ناشفة. صافي طلعتها غير للسطح ضرب هذاك البرد، وكما قلت لكم هبطتها. المهم البنات هاد الصباح هذا كانت عندي زعما الروينه، ومنها نيت البيت تاع بناتي وحكيتو، لانني كنت دايرة مع مول tapissier غادي يجيب ليا نوامس دار معايا. قلت ليه المهم كنت علمته، قلت ليه ملي تكون النهار فاش تكون جايبهم ليا علمني. صافي ديك الليلة قبل عيط عليا قال لي ودي راه الغد لي راه غادي نجيبهم لك مورا المغرب. وصافي وقلت نيت نحيد عليا التروينه ديال الزرابي، لان ما كاينش فين غادي نحكها فين غادي نغسلها. كما كتشوفوا البنات نقيت الحيوط، حكيتهم الارضية كما كتشوفوا تبارك الله كتلمع، مسحت الماريو كلشي داك الشرجم من الداخل الدجاج. المهم ما شاركتش معكم كلشي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. صافي البنات هنا خليته يعني كينشف، يضربوا داك البرد من الشرجم. هنايا راه نشفات كما كتشوفوا. صراحة بحال هادو اللي كيكونوا ديال تركيا، surtout انا راه عندي الماكينة كتهز 6 كيلو، الا كانت 12 كيلو لا دا كيداروا فيهم حتى هادو اللي كيكونوا رقاق ديال الصالون اولا ديال ال séjour، كتهناي من داك الحكان. صافي انا طلعتهم للسطاح كما كتشوفوا. الجو عندنا شتي تبارك الله راه مشتوي، اللي كاينين الغمام، ولكن عندك دوك يومين ما صباتش الشتا. صافي غير كتنقط هكا شوية وكتمشي. صافي هنايا نشرتها. وبالنسبة لديك ديال الصالون كنطلعها راجلي قبل لان كانت ثقيلة شوية، نشرها ليا هنايا فوق الحيط. المهم كتشوفوا تبارك الله كتلمع، خرجتها الصراحة حكيتها زعما فركتها مزيان وشبعتها ماء باش ما يبقاش فيها، ما تبقاش ليا مضببه بتيد وداكشي، فهمتوا؟ ايوا صافي البنات بعد ما ساليت هاد الروينه هادي وسيقت الدار وداكشي وجمعت الروينه ديال الماعن ديال الفطور، لان قلت لكم غير حيتهم فوق الطابله ودخلتهم للكوزينه. قلت نسالي بعدا بهادو باش يعني نستغل الفرصة داك الصباح ما حد ما كايناش حتى باش ينشفوا ليا. هبطت دغيا درت ليهم واحد الغدا خفيف ظريف، درت واحد الكغاطه راه دائما كنشاركها معكم البنات، زوينة وكتنفع. المهم كتجي لذيذة بزاف. المهم البطاطا كنشدها كنقطعها مربعات صغار، كنقليها كنحطها على جنب. هنا درت الكفتة والصوصيص. المهم شحرت شوية الكفتة مع شوية البصله والعطريه، البزار، الخرقوم، التحميره، الثومه، درت ثومه غبرة، الربيع، شحرتهم وحيدتهم. بعد ما طابت الكفتة حيدتها. المقله اللي طيبت فيها الكفتة شحرت فيها كشويه ديال الصوصيص. بعد ما شحرته وطاب قطعته دوائر كما كتشوفوا صافي، وكنخلط كلشي في ال moule. هنايا ديال البنات هاد الصوص هادي ديال les gratins وداكشي ما كتخطانيش، عندك هي وديك ديال تاكوس Gastromix كيجي زوين بها وكتعطي les gratins ديالنا واحد البنه واعرة. المهم غادي نكبها عليها هكا شوية وغادي نخلطها باش كتجينا معلكه صافي، وغادي نفرق من هذاك موتزاريلا وغادي ندخلها للفران. واخا كيبان لكم يعني تبان لكم هكا الكغاطه يعني surtout النهار ديال التخمال او هكا كتشد الوقت دغيا البنات. المهم عطيت لبنتي قشرات ديال البطاطا وقطعتها وانا بديت كنشحر كما شفتوا صافي. هنايا كندير هذيك هاد الصلصه هادي كما كتشوفوا كتعطيها واحد البنه زوينة. ايوا صافي البنات دابا غادي نخلطها هكا باش ندمجوا ليها هاد العناصر مع بعضياتهم مزيان، وغادي ندخلها هكا الفران باش يذوب لي غير داك الفرماج ونخرجها صافي. عطيتها لهم حطيتها لهم هكا، كنت غير انا وبناتي، راجلي ديك الساعة كنخرج هكا خدام وصافي، وحطيتها لهم هكا مع المناضه. المهم وتغدينا. وفي العشية مورا المغرب جا عندي مول tapissier جاب لي دوك النوامس ديال بناتي، فصلتهم عنده. ما نعاودش لكم البنات على الخدمة عنده واعرة، غادي تشوفوا ان شاء الله منين نفرشوا ونقادو غادي نشارك معكم يعني بالتفاصيل وبالثمن وكل شيء. دابا غير مع كانوا كيدخلوا ما كتصورت لكم غير لقطات باش تشوفوا، لان قلت لكم راه كنوجد البيت لبناتي غادي نشاركوا معكم. ايوا صافي ملي كانوا كيدخلوهم كنت صورت لماما الفيديو وصيفطوا ليها مع اختي بغات تخدم بحالها. ايوا صافي هنايا كما كتشوفوا البنات هما بعد ما دخلوهم هكا الله كيحطوا فيهم بسلوفان عرفتي ثقيلة ما تقدروش تحركوها، غير داك الطولي والله ما تقدروا تحركوه، باش تعرفوا يعني الخدمة اللي كتكون متقونه وكتكونوا فصلتوها بيديكم عكس الحاجة اللي كتشروها طالعه وسواقيه، فهمتوا؟ ودرتهم انا بال rangement. راكم عارفين مع السكن الاقتصادي وهذا ما كاينش عندنا اتساع. المهم قد ما درنا les rangements في الدار قد ما كينفعوا هكا بزاف الحوايج المانط، اي حاجة تصوروا. حق الله درت فيها واحد الزربيه لويتها هذيك اللي كنت صبت معكم بعد ما نشفت، لان درت زربيه اخرى في الصالون ما كاينش فين نحطها، لويتها وحطيتها في الناموسيه جات قدها وتبارك الله بقى لي espace. المهم جمعات لي ان شاء الله نشارك معكم كل شيء بالتفاصيل. انا البنات كما كتشوفوا المهم ركبوهم ليا وتبارك الله ما نعاودش لكم على الخدمة ديالته، يا سلام. الا كنتم مهتمين ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نشارك معكم كلشي بالتفاصيل غنخلي لكم النمرة ديالو كلشي، راه ما كاين لا اشهار لا والو، انا راه ما كنعرف يعني مخلصة بفلوسي ما بيني وبينو حتى شي حاجة، غير كنخدم عنده هكا المخاد ولا شي حاجة بغيت نعمرها ولا شي حاجة، وغنخدم عنده حتى بيت نعاس ديالي حتى هو راه كيقادو ليا، لان بدلت لي غير داك الغشا ديالو تا هو درتو اونتيطاج. غنشارك معكم ان شاء الله كلشي في المرة الجاية. المهم كنوريكم دابا غير التفاصيل، قبلوا عليا وصافي. وكان الليل ما كانش الضو، لان البيت تاع الضوء ديال البناتي قليل وما كانش عاطي حقه. المهم درت هنا en étage beige taupe واعر البنات، جا زوين وغزال. ان شاء الله غادي نشارك معكم الفيديو في القريب العاجل. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتقولوا لي كيفاش جاوكم النوامس ديال بناتي. المهم درت لهم هذا الموديل هذا على شكل ما عرفتش كي coquillage ولا ما عرفت كيفاش كيقولوا ليها، عجبني باش ندير لهم هكا simple. وكانوا قالوا لي بنتي داري قالت لي ديري ليا rose وداكشي، ما بغيتش دوك اللوان كيطلعوا الصراحة في الراس. المهم بغيت ندير لهم شي حاجة نبقى نلعب هكا، نبقى نبدل غير الغشاوات ونبدل les ors وداكشي نلعب فيهم كما بغيت. صافي هنا واحد التقضيه جابها راجلي وصيتو عليها، قلت نشاركها معكم خفا زربا. المهم هنايا في الليل كنت وصيتو هكا على شي حوايج كانوا تقاداو لينا، اللي ما كيخطاونيش صراحة، اللي كينفعوني في هكا الوجبات السريعة وشي حاجة اللي كما كيقولوا جوع الغفلة دغيا، داكشي اللي خاصك دغيا توجدي بلا ما تبقاي طيبي. المهم كما شفتوا، المهم هنايا خدا sauce algérienne هادي دي كنت كنجرب ديك الاولى وجربت هادي الصغيرة ديالها، قلت نشوف كيفاش غادي تجيني ولا عجبتني نزيد الكبيرة ديالها. المهم بعد ما عجبتني في المذاق ديالها وداكشي ثالث ليا قلت راجي جيب معاك الكبيرة. صافي جبت واحد القرعة ديال المايونيز، هذا maïs والفرماج احمر، هذا كيعجبني هاد la marque ديال فيفا وير شيلدر، fromage carré. وصافي هنايا جاب الطون وسميتو وصيتو البنات على هنا جاب الفرماج احمر وداك la dinde fumée، وجاب داك الصوص ديال الجبن اللي كنقول لكم دائما راه كتجي زوينة في طاكوس، هي ديال طاكوس. وصافي وهنا كانت تالت ليا موتزاريلا حتى هي جابها، هاد la marque زوينة البنات، جربت كاملين ديك ميليكا جربت كلشي، ولكن هذه مؤخرا اللي وليت كندير. صافي وجاب لي حتى ديك الاخرى ديال الصوص ديال les gratins، لان قلت ليه انا جيب لي غير هذه، قال لي راه بنت لي كنصحاب واش حتى الاخرى تسالات لك، قلت ليه لا راه مازال عندي. المهم حتى حاجة ما تضيع، راه كتبقى راه كيبقى فيها التاريخ على مده طويلة. صافي تبقى مسدودة حتى تسالى الاخرى. المهم انا راه ما كطوالش عندي الحاجة بحال هادشي، راه دغيا كنستهلكو، surtout بحال هكا العشاء كندير انا غير بحال هادشي الخفيف، لان الراجل ما كيبغيش بحال داكشي الطواجن ولا المرقه قليل هكا. المهم بحال هادشي اللي كنستعمل انا les sandwichs وداكشي، ولا حتى les pâtes وداكشي ما كياكلهمش، يعني حتى لو بغيت ندير لي شي حاجة بحال هكا les pâtes خاصنا نديرهم حنا ريوسنا والبناتي، هو ما كياكلهمش لا بمطيشه لا بالحليب. صافي هنا الخبز ديال العيش، هنا الخبز ديال الطاكوس. صافي وجاب واحد شوية ديال الصوصيص و la dinde والعناق ديال bébé و la dinde ديال الطاجين. ايوا صافي البنات، المهم نتمنى ان شاء الله الفيديو هذا يعجبكم. ودائما البنات هادشي فين كنتقداو، راه كنتقداو في تخفيضات نصري اللي وريتكم في رياض الولفه، راه عنده واحد المحل صغير حداه حاط فيه هادشي ديال les produits، الصابون، les shampoings في انواع، les gels douche، كلشي داكشي التيد، اي حاجة ديال الماكينة، كلشي عنده، وحتى المواد الغذائية عنده. و en face ديالو كاين هاد الجزار هذا، راه في رياض الولفه. في الاخر راه اللي عارفين راه معروف، ولا درتو غير في التيك توك ولا في اليوتيوب ولا في فيسبوك راه غيطلع لكم المحل ديالو والنعت ديالو، يجيبكم حتى لعندو. داكشي واعر عنده، عرفتي الناس منين كيجيو عنده راه من بلاصة بعيدة. ايوا صافي البنات، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف على قلبكم. جيت نشاركو معكم باش ما نغبرش عليكم، قلت ولا بد خاصني نصور شي حاجة نشاركها مع المتتبعات ديالي انهم كيقولوا لي غبرتي. المهم كنقول لكم السلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.